اطلب حاجتك من الامام الحسين وخلي متابعه و like و explore على مود استمر بالقصص. اكو شخص يقول اكو دفان كان اسمه حجي عبد الرضا، يقول هذا يجيبوا له جنايز، بس انا شني اروح وياه اساعده. يقول مرة من المرات جابوا له جنازه، يقول نزل هالقبر حطها، يقول بس حجي عبود تاخر بالقبر ما طلع. يقول احنا قلنا خاف ما تخاف شيء، يقول نزلنا عليه القبر طلعناه لقينا مغمي عليه. يقول من طلعنا صعدنا فوق، يقول ذبينا عليه ماي، رشينا عليه ماي، فز حجي عبد الرضا. يقول قال لهم هاي الجنازة منو جابها؟ رجلها؟ ابنها جابه؟ قال له لابنه، قال له تعال سولف لي شنو امك اللي كانت تسوي ويا الامام الحسين؟ قال له احنا عائلة فقيرة، بيتنا مهدم على قد الحال، انا رجال مريض وابوي متوفي. يقول بس كانت عندنا حديقة ورا البيت صغيرة، يقول نتعاون عليها انا وامي، نحرثها ونزرع بيها وناكل بيها لقمة الحلال. يقول بس كل يوم جمعه تاخذ امي هذا الزرع كله وما ادري وين، يعني ما تعطينا من عنده يوم الجمعة.